95% من الناس اللي موجودين في الاسواق الماليه بيخافوا ان التريد يتفوتهم، بيخافوا ان ما ياخدوش الصعود ده كله، بيخافوا ان الشرط يتحرك من غيرهم. عاملين ايه ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. الفيديو ده مسجل يوم 1/2/2026، وان شاء الله في الفيديو ده انا همسك التحليل الاسبوعي للذهب الناسداك دي اكس واي. مش محتاج اقول لك ان انا مش بديك اي توصيه بالبيع، مش بديك اي توصيه بالشراء. كل اللي انا بعمله هنا هو ان انا بفهمك حركه الفريم الكبير للفريم الصغير، وبناء على ده تقدر تستخدم التحليل في حاله توفر عندك دخول بالموديل انتري بتاعك. في البدايه في الاسبوع السابق لو تفتكر قلت لك القاع اللي موجود هنا، القاع اللي موجود هنا على الدي اكس واي هيكونوا درو اون ليكويديتي لحركه السعر، وفي حاله ان السعر اتحرك بشكل اجريسيف او بشكل عدواني، اذا افهم كويس ان القاع اللي موجود هنا هيكون درو اون ليكويديتي. طبعا لو شلت الجريدنجز هتلاقي السعر نزل وخد القاع اللي موجود هنا. طيب لو تفتكر في تحليل الاسبوع السابق قلت لك الجاب اللي موجوده هنا بالمعنى الادق، السعر الاسبوع اللي جاي مجرد ما ينزل ياخد السيل سايد ده، السيل سايد ده السعر هيسيب لك جاب. طيب خلي بالك السعر في الافتتاح بتاع الاسبوع السابق ده، الافتتاح شمعة يوم الاثنين، السعر فتح اوريدي وعمل تريجر لاي سيل سايد موجود هنا او اي سيل ستوب موجود هنا، وبالتالي اي اوامر كانت متعلقه عند القاعين اللي موجودين هنا، اللي هو القاع الاول القاع الثاني، تم ضرب جميع الاوامر اللي موجوده هنا. السعر افتتح في شمعة يوم الثلاث تريد للجاب اللي موجوده هنا، والسعر نزل بشكل اجريسيف خد القاع اللي موجود هنا اللي هو القاع ده، ومن بعديها السعر ابتدى يعمل ريتريسمنت للاعلى. طيب الريتريسمنت ده بغرض ايه؟ الريتريسمنت ده هيكون بغرض استهداف الفوليوم امبالانس اللي موجود ما بين الاغلاق هنا، الافتتاح هنا، وفي نفس التوقيت انا عندي liquidity void. خليني اوضحها لك. ده عندي liquidity void على الفريم اليومي، السعر هيميل ان هو يستهدف liquidity void اللي موجود هنا، ومن بعديها السعر ينزل يضرب القاع اللي موجود هنا. ليه liquidity void اللي موجود داخل الفير فاليو جاب ده؟ لان liquidity void اللي موجود هنا هو عباره عن absence in sell side وباي سايد delivery، يعني الفويد اللي موجود هنا مفيش فيه تداول اسعار سواء للسيل سايد سواء للباي سايد، وبالتالي السعر هيميل ان هو يصعد يعبي الليكويديتي فويد او المنطقه اللي فيها غياب للسيل سايد والباي سايد ديليفري، ومن بعديها نشوف هل السعر هيديني بيرش سيت اب ولا السعر هيكمل في الاتجاه للاعلى. طبعا اللي انا شايفه ان السعر هيدينا بيرش سيت اب من بعد ما يوصل للليكويديتي فويد اللي موجود هنا، ومن بعديها السعر يعمل روتيشن للاسفل ياخد القاع اللي موجود مره ثانيه هنا على الدي اكس واي. وطبعا طول ما انا عندي ميول او عندي تحيزات سلبيه على الدي اكس واي، ده معناه ان جميع العملات اللي بيتم تداولها عكس الدولار زي اليورو الباوند النيوزيلندي كلها مايله لان تحيزها يكون بولش او تحيزها مايل لان هو يكون ايجابي. وبكده انا انتهيت من الدي اكس واي، هدخل بقى على الناسداك. طيب الناسداك على الفريم اليومي لو تفتكر في الاسبوع السابق قلت لك السعر بيميل ان هو يتحرك للباي سايد اللي موجود هنا ويصعد ياخده بشكل اجريسيف. طبعا لو تاخد بالك الكلام ده انا ما اقدرش اعدل عليه، الكلام ده انا قلته نصا اثناء اغلاق الاسواق. هل السعر لما خد الباي سايد اللي موجود هنا خدها بشموع مكسره او الشموع فيها حركه ضعيفه، ولا السعر صعد وخدها بشكل اجريسيف؟ طبعا زي ما انت شايف السعر خدها بشكل اجريسيف وبشكل قوي جدا، ومن بعدها السعر عمل لي روتيشن للاسفل. طيب لو السعر عمل لي روتيشن للاسفل السعر هيعمل ايه؟ اول حاجه السعر هياخد القاع اللي موجود هنا اللي هو قاع شمعة يوم الخميس، من بعدها القاع ده اللي موجود هنا، واخيرا الاوردر بلوك اللي موجود هنا. ده اوردر بلوك ايجابي على الفريم اليومي. طبعا مجرد ما السعر ياخد القاع اللي موجود هنا انا حابب اشوف السعر يديني بولش رياكشن استهدافا للقمه اللي موجوده هنا واستهدافا للقمه التاريخيه اللي موجوده هنا. في حاله ان السعر ما عملش ده والسعر كمل هبوط للاسفل، ففي حاله الاغلاق تحت الجاب اللي موجوده هنا افهم كويس ان الجاب دي هتتحول لانفرجن فير فاليو جاب، ومن بعديها السعر هيستهدف القاع اللي موجود هنا. لذلك انا عندي تحيزات ايجابيه للناسداك طول ما انا بتريد عند الاوردر بلوك اللي موجود هنا وعند الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا. وانس ان السعر يغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا اذا التحيز بالطبيعه هيتغير والسعر هيستهدف القاع اللي موجود هنا كدرو اون ليكويديتي. طبعا زي ما انت شايف الرؤيه على الناسداك مش كلير، الرؤيه على الناسداك 50-50، وده ناتج لان احنا اوريدي ماشيين في هاي ريزيستنس ليكويديتي ران. زي ما انت شايف السعر بيتم تداوله داخل نطاق موحد. طبعا السعر مش منطقي يسيب الباي سايد اللي موجود هنا، ولكن السعر لما عمل ده
عمل ده لسبب وحيد، وهو الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران، او مقاومه السعر في الوصول للسيوله. وده شيء طبيعي جدا جدا نشوفه، خصوصا ان الناسداك ماشي على هاي ريزيستنس ليكويديتي ران لفتره تتعدى الشهرين. فلذلك انا مش مستغرب من الحركه ان السعر يسيب لي الباي سايد اللي موجوده هنا، وطبيعي جدا ان احنا ممكن نلكود الباي سايد اللي موجود هنا زي ما حصل هنا، ومن بعدها السعر يعمل الروتيشن ويرجع تاني لنفس الرينج اللي هو اوريدي مكونه ما بين القاع اللي موجود هنا للقمه اللي موجوده هنا. لذلك انا على الناسداك بولش طول ما انا ما اغلقتش تحت الجاب اللي موجوده هنا بالشكل ده. في حاله الاغلاق تحت الجاب اللي موجوده هنا، افهم القاع اللي موجود هنا هيكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر. وبكده ابقى انتهيت من الناسداك. هدخل بقى على الذهب. طيب الذهب على الفريم اليومي، لو تفتكر الاسبوع السابق السعر كان اغلق عند الشمعه اللي موجوده هنا، وقلت لك السعر بيميل ان هو يسجل قمم جديده زي ما حصل الاسبوع السابق، وما عنديش اي انترست للجاب اللي موجوده هنا الا في حاله ان شفت تغيير جذري على فريم الاربع ساعات. ارجع اسمع الكلام ده انا ما اقدرش اعدل عليه. ومنها احنا ممكن نشوف لسه انطلاقات جديده للذهب. هل هنا في اي بي دي اري اقدر استند عليه؟ في الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا دي بالنسبه لي فيري انترستنج لحركه السعر، ولكن حاليا السعر ماشي في شكل ايجابي، لذلك الجاب دي بعيده جدا جدا على حركه السعر. لذلك ما عنديش اي اهتمام للجاب اللي موجوده هنا الا في حاله تغيير في الهيكليه يكون جذري على فريم الاربع ساعات. في حاله ان انا شفت اي تغيير في الهيكليه لفريم الاربع ساعات، افهم الجاب اللي موجوده هنا على فريم اليومي هتكون درو اون ليكويديتي. لو تاخد بالك الاسبوع السابق تم تسجيل القاع بتاعه داخل الجاب اللي موجوده هنا على الفريم اليومي. وده ردا على الكومنتس اللي بتجيني لحد النهارده، الذهب مش بيحترم التحليل، الذهب مش بيحترم الجبات. للاسف الناس دي مش بتشوف التحليل الاسبوعي، وبالتالي الناس دي تايهه جدا داخل الشرط، ومش بيعملوا اي حاجه غير ان هم يعملوا تشيسنج لحركه السعر، او يجروا ورا حركه السعر، او يجروا ورا الترند اليومين دول هو ان الذهب صاعد، الذهب بيسجل قمم جديده، يلا نروح نشتري الذهب. في حين ان الناس اللي سمعتني الاسبوع السابق هتسمعني بقول ما عنديش اي انترست للجاب اللي موجوده هنا الا في حاله ان انا شفت تغيير جذري على فريم الاربع ساعات. طب هل السعر وراني التغيير ده على فريم الاربع ساعات؟ خلينا نشوف. ده فريم الاربع ساعات. لو تاخد بالك انا عندي هنا جاب موجوده في الشكل اللي انت شايفه ده، وانس ان السعر اغلق تحتيها هنا، خليني اعمل لك زوم. السعر مجرد ما اغلق تحتيها هنا افتتح في الشمعه اللي بعديها، صعد تريد للجاب اللي موجوده هنا، ومن بعديها السعر نزل بشكل عدواني استهدافا للجاب اللي موجوده هنا. طيب ايه الجاب اللي موجوده هنا؟ الجاب اللي موجوده هنا هي اوريدي الجاب اللي موجوده على الفريم اليومي، وبالتالي هو ده كان التغيير الجذري لحركه السعر على فريم الاربع ساعات. وبالتالي كل الحركه الصاعده دي انا ما اقدرش استفاد منها نهائي نهائي. ليه؟ لأن الحركة اللي موجودة هنا ما فيهاش أي تصحيح، وبالتالي وارد جدا نشوف تصحيح، وبالتالي أي حد فكر يدخل ويطارد الحركة الصاعدة اللي انتوا شايفينها دلوقتي، طبعا المحفظة بتاعته كلمة تتلكود هتكون قليلة جدا. ليه؟ لأن السعر تقريبا صحح ما يقارب من $770 في يوم واحد، وبالتالي أي حد كان بيشتري من المناطق اللي موجودة هنا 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 ومش بيستخدم ستوب لوس، المحفظه بتاعته حرفيا هتكون اتبخرت. وطبعا الهبوط اللي حصل هنا ده هبوط قوي جدا جدا جدا، عمره ما حصل في تاريخ الذهب ان الذهب ينزل $770 في يوم واحد. انا اكبر تصحيحين شفتهم في الاسواق الماليه بالتحديد على الذهب كان في سنه 2013 الذهب نزل $160 في يوم واحد، وفي 2025 الذهب نزل $290 في يوم واحد. دول كانوا اكبر تصحيحين انا شفتهم في حياتي على الذهب. لكن فكره ان انت تشوف الذهب بينزل $770 في يوم واحد دي فكره مستحيل تورد على البال ولا على الخاطر. هل التصحيح ده غريب؟ لا، خصوصا لما تكون انت عامل له تحديد او عامل له بريدكشن لبي دي اري معين. لكن اللي الناس مستغرباه هي فكره هبوط $770 في يوم واحد. الطبيعي ان انا اشوف الذهب ينزل $770 لكن ينزل في يوم لا. ممكن اشوفه بينزل على اسبوع 2 3 شهر، ما عنديش مشكله، انما ينزل في يوم واحد فثق تماما ان في تدخل يدوي والسوق بيتم التلاعب بيه. واي حد كان بيفكر يعمل تشيسنج للحركه اللي موجوده هنا حقيقي يعني ربنا يكون في عونه، لان اكيد المحفظه بتاعته هتكون اتبخرت. ليه؟ لان حقيقي ما كانش فيه اي بي دي اري هنا اقدر اعتمد عليه في الحركه، وبالتالي اي فكره من انك تشتري من هنا او من هنا او من هنا هي عباره عن فكره مطارده
fear of missing out، انت خايف الذهب يطلع من غير ما تاخد الحركه اللي هيصعد فيها، وده للاسف موجود جدا في الاسواق. 95% من الناس اللي موجودين في الاسواق الماليه بيخافوا ان الترند يفوتهم، بيخافوا ان ما ياخدوش الصعود ده كله، بيخافوا ان الشرط يتحرك من غيرهم. ولذلك اغلب الناس اللي موجوده هنا هي مش بتستند على علم، مش بتستند على معرفه، هي بتشوف الترند اللي ماشي اليومين دول وبتحاول بالاجبار على الشرط ان هي تكون بارتيسيبانت، او بتحاول ان هي تكون مشاركه في الترند ده، وللاسف النتيجه بتكون سلبيه جدا جدا جدا. طيب ايه الجديد على الذهب، او ايه اللي ممكن نشوفه على الذهب الاسبوع الجاي؟ طيب انا عندي هنا على الذهب liquidity void موجود هنا، خليني اوضحه لك. برضو الليكويديتي فويد اللي موجود هنا ده عباره عن ابسنس او غياب في الباي سايد ديليفري وفي السيل سايد ديليفري. ده ممكن يكون درو ليكويديتي حركه السعر الاسبوع اللي جاي، ولكن ده لو حصل لازم اشوف حاجات معينه على فريم الاربع ساعات. اذا خلينا ننزل على فريم الاربع ساعات. طيب ده فريم الاربع ساعات، لاحظ ان السعر خد رياكشن من الجاب وصعد بقوه للاعلى. طيب انا حاليا عندي جاب موجوده هنا على فريم الاربع ساعات، خليني اوضحها لك. الجاب اللي موجوده هنا، الجاب اللي موجوده دي في حاله ان السعر اغلق وصعد واغلق فوقيها مره تانية، اذا الجاب دي هيتم استعمالها كريكليم بولش فير فاليو جاب. السعر منها هيستهدف قمه ال 5600، لكن طول ما السعر بيتم تداوله تحت الجاب اللي موجوده هنا، اذا افهم ان القاع اللي موجود هنا هيكون درو اون ليكويديتي. الليكويديتي فويد اللي انا وضحته على الفريم اليومي هيكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر، وبالتالي لحد الان كل المؤشرات بالنسبه لي سلبيه على الذهب، الا في الحاله بتاعه ان السعر يكسر الجاب اللي موجوده هنا. دي جاب سلبيه على الاربع ساعات. لو السعر قدر يحولها الانفرجن وصعد للاعلى، حول الجاب اللي موجوده هنا لريكليم، اذا الجاب دي هتكون مسؤوله عن دفع السعر لل 5600 مره ثانيه. طول ما انا بتداول تحت الجاب اللي موجوده هنا على فريم الاربع ساعات، افهم ان الذهب سلبي باستهداف القاع اللي موجود هنا واستهداف الليكويديتي فويد اللي على الفريم اليومي اللي هو بالشكل اللي انت شايفه ده. وبكده انا بنتهيت من التحليل الاسبوعي. انا بتمنى لكم التوفيق، وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.